تعملش حمام غير في المكان، يعني انا بطلعها بره المكان تعمل حمام، تعمل وتخش تعمل تاني جوه، ما عادش عارف اعمل معاه. المهم قلت مولنا طويل وسيب الكلبتين يلعبوا مع بعض، واخره الهزار ان ده اتعورت في وشها بسبب المعلمه لولو. وهنا بعد ما خلصنا بقى وظبطنا المكان، وشوفوا الواحد تعب والله، بمسح المكان يعني اكني بمسح اوضتي، ما بمسحش اوضتي زي ما بمسح لهم المكان كده، عشان لو في اي حشرات، لو في اي ريحه وحشه او اي ميكروبات لازم يتشال، عشان نروق المكان ونلمع المكان عشان الكلاب ما حدش فيهم يتعب. وهنا بعد ما غسلنا الطبليات، بمسك الطبليات دي بفرشه البلاط، وحياه ربنا بقعد ادعك فيها لغايه ما ضهري